Mini vlog البنات، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم غادي نشارك معكم الروتين ديالي اليومي. خلصت واحد الصاله، المهم هانتوما معايا البنات. المهم خلصت واحد الصاله حطيتها، كانوا الوليدات شغال تيلعبوا وكاسوها ليا بالستيلو وداكشي. المهم هانتوما كما كتشوفوا راني حطيت الصاله. المهم الا كانوا تيعجبوكم هاد الروتينات اليومية ديالي ما تنساينيش اختي بشي j'aime وبشي like وزمزمي اختي ولا تخممي، زمزمي ولا تخممي. المهم اختي هاد الصباط اختي بلا ما تنمر عليه، هذا الصباط راه ديال السكا والنقا. المهم اللي دار ليا شي j'aime ولا شي like، يا ربي بغيت لو في الجنة حيث لا احتسب يا ربي، وتسهل على كل وحده فيكم يا ربي. اللي بغات شي حاجة يا ربي قضيها لها يا ربي يا ربي. المهم هانتوما كما كتشوفوا راه السقا السقا السقا. المهم اختي خليت ديك الارض حتى الماء، راه ما خليتش فيها كاع الليحه ديال الزيت. المهم الا كانوا تيعجبوكم هاد ال mini vlog ديالي، المهم نبقى نبارطاجيهم معاكم. انت اختي شوفي الوسوخات، الوسوخات واحد لا كانت شي شوية موسخه مع الضياف مع اللوينه وديكشي. المهم نتوما كيف ما كتشوفوا راني خليتها حتى الماء. المهم انا خلصت من هذيك الوسخ ووليت عاوتاني سللتها.